سر نجاح كل اكله يبدي من هذا المكان. اليوم راح ناخذكم العالم مختلف، عالم البهارات. انواع البهارات. بهارات. 60 item، 60 خلطه. 60 نوع. كمون، قرنفل، حبه سوداء، كبابه، فلفل، كزبره. هذا شنو هذا؟ هذا ثوم عجم نقع للطرشي. هذا شنو هذا؟ كبشة الذرة، هذا البنشاري البوليه، هذا الصمغ العربي. للكلى؟ للكلى. علج مر، بصراحة العلج مر اني ورا الاكل يعني كلش كلش يريح زين. معدتي. حرمل ايراني الوان، انا سمعت عندك مندي. بهارات مندي. هاي دجاج، هذا المندي لحم. اعتبر هسه اكل فخذ كامل على هاي الشمه. يجي كم مطعم تعطيه خبطه بس خاصة. خاصة بي، اذا يجي العامل وياه ما انطيه. هذا شاورما دجاج. بهارات دولمه، اجنحة دجاج، تكه دجاج، بهارات عروق، بهارات كل اكله ببالكم راح تلقوها هنا بنسبة السكر بنسبة قليل. سكر قليل. عمودي عندنا بهارات تشريب لحم. هذا كم نوع؟ هواي انواع. 18 نوعية. هذا الكاري المن. تشاريب عامة. بهارات جدر، بهارات عثمانية. بهارات سمك، بهارات قوزي. طبعا انا افتر بالمحل، قلت له ابراهيم شنو اللي عندكم، شنو اللي ما عندكم بعد من بهارات؟ قال لي لا تدوخ، عندي منيو سوي.